الذي رحل قال ابراهيم لابيه انا اتتخذ اصناما الهه اني اريك ومن وكاه بلال مبين فكذلك نري ابراهيم ملكوت السماوات والارض وليكون من الموقنين فلما جن عليه الليل رئي الكوكب قال هذا ربي فلما افل قال لا احب الافلين فلما راى القمر بادرا قال هذا ربي فلما افل قال لئن لم يهدني ربي لاكونن من القوم الضالين فلما راى الشمس بادرا قال هذا ربي هذا اكبر فلما افلت قال يا قومي اني بريء مما تشركون اني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والارض حنيفا وما انا من المشركين دبري فحاجه قومه الا تحاجوني في الله وقد هدينا فلا اخاف ما تشركون به الا ان يشاء ربي شيئا فسيرى ربي كل شيء علما افلا تتذكرون.